وفي رجالين مغرومين بمرتي، كيف بدك اياني افكر يعني؟ داليا مش رح ترجع عن جوزها، داليا رح تاخذ ابنها وتصير حرة وتصير إلي أنا، فاهم؟ فجر! بدي أعرف بس. بتعرف شو؟ بتحبي حدا ببيروت؟ شو في عمر؟ شغلت اللي بالي. حسي معي أنا عم بتعذب. شو المصيبة يا سامر؟ مشي معي! إيدك عنا! أنت عارف شو عم تعمل؟ هلا بعد فيك تفرق بعد شوي خلص بتروح عليك. ديو الغرام كل يوم 8:30 المساء على LBC International.